إذا التمرين 50 صفحة 67 لنحل المعادلة 2 إكس أس 3 زائد 3 إكس أس 2 زائد إكس زائد 3 مقسومة على 3 إكس أس 3 ناقص 3 إكس أس 2 زائد 5 إكس ناقص 13 تساوي 2 إكس أس 3 زائد 3 إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 3 على 3 إكس أس 3 ناقص 13 إكس أس 2 ناقص 5 إكس زائد 13. إذا ندير جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. إذا الطرف الأول هو 2 إكس أس 3 زائد 3 إكس أس 2 زائد إكس زائد 3 عامل هاد الطرف هذا 3 إكس أس 3 ناقص 13 إكس أس 2 ناقص 5 إكس زائد 13 تساوي التعبير فالتعبير. إذا 2 إكس أس 3 زائد 3 إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 3 عامل 3 إكس أس 3 ناقص 13 إكس أس 2 زائد 5 إكس ناقص 13. إذا نتأكدو زائد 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 ناقص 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 زائد هنا زائد ناقص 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 زائد ناقص. إذا نشرو كل طرف بوحدو لنبسط. نبسطو الآن 2 إكس أس 3 زائد 3 إكس أس 2 زائد إكس زائد 3 عامل 3 إكس أس 3 ناقص 13 إكس أس 2 ناقص 5 إكس زائد 13 تساوي. إذا هنا غنبسطو تعطينا 2 إكس أس 3 في 3 إكس أس 2. 2 في 3 6 إكس أس 2 في إكس أس 3 في إكس أس 3 هي إكس أس 6. 2 إكس أس 3 في ناقص 13 إكس أس 2 تعطينا ناقص 26 إكس أس 5. 2 إكس أس 3 في ناقص 5 إكس هي ناقص 10 إكس أس 4. 2 إكس أس 3 في 13 تعطينا زائد 26 إكس أس 3. نمشيو للتعبير الموالي 3 إكس أس 2 في 3 إكس أس 3 تعطينا 9 إكس أس 5. 3 إكس أس 2 في 13 إكس أس 2 تعطينا هنا نكتبوها تحت الأس ديالها 3 في 13 هي 39 ناقص 39 إكس أس 4. 13 3 إكس أس 2 في ناقص 5 إكس تعطينا ناقص 15 إكس أس 3. 3 إكس أس 2 في 13 هي زائد 39 إكس أس 2. نمشيو الآن. إذا هاد 9 إكس أس 5 نكتبوها هنا مع 9 إكس أس 5 زائد 9 إكس أس 5. نحيدو هداك التعبير باش ملي نحسب كل أس بوحدو. نمشيو لإكس. إكس في 3 إكس أس 3 غيعطينا 3 إكس أس 4 زائد 3 إكس أس 4. إكس في ناقص 13 إكس أس 2 كتعطينا ناقص 13 إكس أس 3. إكس في ناقص 5 إكس تعطينا ناقص 5 إكس أس 2. 5 في 13 تعطينا 13 إكس. بقات لنا 3. 3 في 3 إكس أس 3 هي 9 إكس أس 3 زائد 9 إكس أس 3. 3 في ناقص 13 إكس أس 2 تعطينا ناقص 39 إكس أس 2. 3 في ناقص 5 إكس تعطينا ناقص 15 إكس. و 3 في 13 زائد 39.
الآن غنحاول نبسط هادشي. تساوي، إذا عندنا هنايا كاين 6 إكس أس 6، كاين واحد العدد مضروب في إكس أس 5 غادي نحاولو نلقاوه. إذا 26 إكس أس 5 ناقص 26 زائد 9، ناقص 26 زائد 9 كتعطينا 17، ناقص 17 إكس أس 5. إكس أس 4 عندنا ناقص 10 ناقص 39 هي ناقص 49، ناقص 49 زائد 3 هي زائد 46، ناقص 46. عندنا هنا إكس أس 3 26 ناقص 15 هي 11، 11 ناقص 13 هي ناقص 2، ناقص 2 زائد 9 هي زائد 7 إكس أس 3. 39 ناقص 5 هي 34، 39 ناقص 39 هادي مشات وبقات 5. إذا ناقص 5 إكس أس 2. 13 إكس ناقص 15 إكس كتعطينا ناقص 2 إكس زائد 39. بنفس الطريقة غنمشيو للحد الثاني، نبسطو التعبير الثاني اللي هو 2. إذا لنبسط التعبير الثاني 2 إكس أس 3 زائد 3 إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 3 عامل 3 إكس أس 3 ناقص 13 إكس أس 2 زائد 5 إكس ناقص 13 تساوي. بنفس الطريقة 2 إكس أس 3 3 إكس أس 2 تعطينا 6 إكس أس 6، 2 إكس أس 3 يعطينا ناقص 26 إكس أس 5، إكس أس 3 إكس 5 يعطينا 10 زائد 10 إكس أس 4، إكس أس 3 ناقص 26 إكس أس 3. نمشيو لحد 3 إكس أس 2 في 3 إكس أس 3 تعطينا 9 زائد 9 إكس أس 5، 3 إكس أس 2 ناقص تعطينا 39 ناقص إكس أس 4 زائد 3 إكس أس 2 5 إكس كتعطينا 3 في 5. إذا الزائد في الزائد غيعطينا الزائد، 5 في 3 15، 5 في 3 15 و إكس أس 2 في إكس هي إكس أس 3. 3 إكس في ناقص 13 تعطينا ناقص 39 إكس أس 2. نمشيو الآن لناقص إكس. إذا ناقص إكس غنضربوها في ناقص 3 إكس أس 3 تعطينا عدد، إذا ناقص الإشارة سالبة 3 إكس أس 4 ناقص 3 إكس في ناقص 13 تعطينا زائد 13 إكس أس 3 ناقص إكس في زائد 5 إكس تعطينا ناقص 5 إكس أس 2 ناقص إكس في ناقص 13 هي ناقص زائد 13 إكس. نمشيو للحد الأخير هو 3. إذا ناقص 3 في 3 إكس أس 3 تعطينا ناقص 9 إكس أس 3 ناقص 9 إكس أس 3 ناقص 9 إكس أس 3 ناقص 3 في ناقص 13 هي زائد 39 إكس أس 2 وناقص 3 زائد 5 تعطيك ناقص 15 إكس، وهنا تعطيك ناقص 3 في ناقص 3 تعطيك زائد 39. غنحاولو نبسطو. تساوي هنا إذا كاين 6 إكس أس 6، 26 ناقص 26 زائد 9 تعطيك ناقص 17 إكس أس 5. عندنا هنا إكس أس 4 كاين 10 ناقص 32 هنا. إذا 32 ناقص 32 زائد 10، 10 ناقص 39 هي ناقص 29 ناقص 29 ناقص 3 هي ناقص 32. عندنا هنا 26
زائد 15 زائد 13 ناقص 9. إذا ناقص 26 ناقص 9 هي كم؟ هي 35. 35. إذا ناقص 26 ناقص 9 هي ناقص 35. ناقص 35 زائد 28. ناقص 35 زائد 28 هي ناقص 7 إكس أس 2 أس 3 عفوا. إذا إكس أس 3 سالينا، نمشيو لإكس أس 2. ناقص 39 زائد 39 مشات، بقات ناقص 5 إكس أس 2. هنا بقات ناقص 2 إكس، هنا زائد 39. الآن غنديرو التعبير الأول يساوي التعبير الثاني. الآن هاد التعبير هذا يساوي هاد التعبير هذا. إذا نحاولو نكتبوهم. إذا 6 إكس أس 6 ناقص 17 إكس أس 5 ناقص 46 إكس أس 4 زائد 7 إكس أس 3 ناقص 5 إكس أس 2 ناقص 2 إكس زائد 39 تساوي 6 إكس أس 6 ناقص 17 إكس أس 5 ناقص 32 إكس أس 4 ناقص 7 إكس أس 3 ناقص 5 إكس أس 2 ناقص 2 إكس زائد 39. إذا حنا هنا نختزلو هادي مع هادي مشات، هادي مع هادي مشات، 39 مع 39 ناقص 2 مع ناقص 2 5 إكس أس 2 مع 5 إكس أس 2 بقات لنا هنا إكس أس 4 و إكس أس 3 إكس أس 4 و إكس أس 3. إذا بقات لي هنا ناقص 46 إكس أس 4 زائد 7 إكس أس 3 كتساوي هنا ناقص 32 إكس أس 4 ناقص 7 إكس أس 3. غنحاول الآن نرجع كلشي لواحد الطرف. ناقص 46 إكس أس 4 زائد 7 إكس أس 3 زائد هادي نرجعوها لهنا تولي زائد 32 إكس أس 4. هادي نرجعوها للطرف الآخر تولي زائد 7 إكس أس 3 تساوي 0. الآن غادي نحاول نحسب. إذا ناقص 46 إكس أس 4 زائد 32 بقات لي هنايا 46 ناقص 14 إكس أس 4 زائد 7 إكس زائد 14 إكس أس 3. 7 إكس أس 3 زائد 7 إكس تساوي 0. إذا هنا غنحاولو نعملو ب 14 إكس أس 3 نقلبو ناقص 14 إكس أس 4. إذا غيرنا الحدود تساوي 0. إذا 14 إكس أس 3 ناقص 14 إكس أس 3 في إكس أس 1 هي 14 إكس أس 4 تساوي 0. إذا هنا غنعملو 14 إكس أس 3 عامل 1 ناقص إكس تساوي 0. إذا هنا كيعني أن 14 إكس أس 3 تساوي 0 أو 1 ناقص إكس تساوي 0. إذا هنا كاين يا إما وهذا يعني أن إذا غنحلو المعادلة هنايا 14 إكس أس 3 يساوي 0 يعني أن مباشرة إكس يساوي 0 لأن الحل الوحيد باش تكون هنا 14 إكس أس 3 يساوي 0 هو إكس يساوي 0 أو 1. هاد إكس نرجعو لهنا تبقى لنا كان ناقص إكس تولي زائد إكس. إذا حلي المعادلة هما حلي المعادلة السابقة هما 0 و 1. شكرا على المتابعة.